اي والله العظيم انت لا عاد تمزح معاه المزح الثقيل حقك، شوف جاته اصابه على طول. شد عضلي، يا اخي انا اعرف حاجة، الواحد الانصاب ينصاب برجل، هذا الثنتين حدد الكل يعني ركبه. حبه حبه على الرجال على قده، ترى بسيط غلبان مسكين يحزن يكسب. ما عليكم ما عليكم ما عليكم. يا ولد انا عندي بوكس مدمر يا ولد، والله لو اعطيه. ايش قلت شيء انا؟ انا بس عشان شوف حرام يكسر الخاطر. رمضان ولد والله انت فكنا من كبريس الشياطين تتكتف في رمضان، انت ما تكتفت. طيب اسمع اسمع اسمع، صل على النبي صل على النبي صل. لا لا صدق، لا احترم نفسك. حرام حرام يكسر الخاطر. خسوا تعاقب، لا لكم هذا فك، خلنا لكم خلنا لكم اضيع مستقبلك لو لكمتك. اللهم اني صايم. بدري عليك شديد شديد، بدري عليك بدري عليك بدري عليك. خلاص خلاص خلاص، خبل عشان غلبان يعني تفكره مو قوي يعني. خس انت بعد انت ولد ولد انت يا الله يصيب عدوك. الشياطين تصفر في رمضان، انت ما تصفر. انت صح، هذا باقي ما سويت لك شيء. خلاص خلاص، انت على طول تنبلف، قاعدين نمزح معاك يا اخي. ارفع ارفع عدلوا، تعال نلعب لعبه. ايش رايكم نلعب لعبه بدل المضاربات حقتكم ذي؟ في لعبه عندي سام. فلوس جوائز. كيف صدق فلوس؟ بالله فيها فلوس؟ اي والله فيها فلوس. يعني والله نحتاجها والله. دقيقة دقيقة. فلوس ايش؟ 5000 ريال. 10000 ريال. يحب الفلوس، صار نشيط سبحان الله. جاهز تلعب؟ العب العب العب. تمام والله جاهز. 10000. يلا يلا. فيها ذكاء ولا قوة؟ الاثنتين مع بعض. لا لا صملة، فيها صملة. 10000 ريال سعودي. 10000 ريال سعودي، اللي يفوز ياخذها. اللعبة كالتالي، يبغى لها صملة. حلو. قوة شخصية مثلي صح صادق. ازلم. وبنفس الوقت إنسان يكون عارف حجم نفسه. صح. عندي حمار يقول صغير يعني. نعم صح. حجم نفسه يعني يكون في قوة وصملة. خل كيف يفهم مثل ما يفهم. أسألك السؤال تجاوب غلط. لعبة بسيطة. كيف؟ يعني لا تعطي. فهمتك فهمتك. ايوه. تسأل سؤال ما اجاوب صح. ايوه. يعني اجاوب غلط. ايوه. نقعد للفجر يا سؤال. راح. ممكن الأسئلة كل شوية تشد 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 تشد. السؤال الأول. حلو. ربع، هل تشوف ليه تجيني انا نروح له؟ هل تشوف نفسك طويل؟ شوف والله، شوف انا اشوف نفسي طويل. طويل وطولي 2.5 متر بعد. الله. العب. حقه حلوة اللعبة والله. حقه حلو حلوة. رايد. يلا. هل تشوف قمص مع الظل؟ صعلك ما في لا عضل ولا شيء. صعلوك. ايوه صعلوك. اللعبة كذا. لا لا اللعبة كذا. لا اللعبة كذا. لا اللعبة لعبه لعبه لعبه. صعلك وزنه 30 كيلو. اي نهيب نهيب. لا لا اللعبة كذا يا مسلم. انا ابغى افوز. قمص. هل انت تشوف الربع؟ ايوه. صادق؟ لا كذاب. كذاب انت في وجهك يعني. لا لا كذاب انت. اللعبة كذا. يا الكذاب. اللعبة كذا. لا لا تقول كذاب. احترم نفسك. ابو 70 كذاب. تخسى وتعاقب. فكر عليه تكفى يا عيني. قد قد. لعبه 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 يا رجال، صلوا على النبي. لعبه يا اخي. انت يا ابليس. رايد. لا تنشب بيننا. هل صحيح زواجك قريب؟ كيف؟ زواجي؟ بعيد، ما بتزوج الا بعد 100 سنة. يعني قريب. ايه. لا انا كذاب. انا جاوب غلط. زواجي بعد 100 سنة. يعني قريب. يعني قريب. ما تدخل. خلاص. والله حلو ذا السؤال، عجبني. عجبني انا والله. okay. رايد. ايوه. روح اسال خلاص انا جاوبت. هو يا روح اسال الرياجيل. هو حق المسابقة. انا اللي حاط الجهاز وانا حاط المسابقة وانا حاط كل شيء. طيب يا ربع. ايه. هل تشوف رائد انسان يعني يفي في كلامه؟ اعذرني يا رفيق، انا طالبك. ها. اكذب انسان لا يوفي بكلمه وخسيس وندم. عشان 10000، عشان 10000 تسبني، عشان 10000، انا اسف. عشان 10000 لقمة العيش تكفى. انت تنشبين ليه؟ الشياطين تصفط في رمضان، انت ما تصفط. أنا ما- تصفط. تاكل. هي لعبه، ابى اشوف من يصمل، ترى كذا ابى اشوف من يصمل يا رجال. عندك فكرة. لا، اسأل قمص، يلا، اسأل اسال قمص، تعال قمص ايش هي؟ قمص. رجعني. الحين من جد من جد، لو جاء رايد يخطب من عندكم تزوجوه؟ اعذرني يا رفيق. يا رفيقي عشان 10000. والله يخسيك. عاد خلاص خلاص خلاص. لعبه لعبه. عشان 10000. اي نعم ابيعك حتى البريلي. خل 10000. رايد، هل تحب الابل؟ ايه احب البل وخسران. ايوه احب البل، ايوه اموت في البل. ابو لعبتك على ابو مسابقتكم البايع. كل شيء إلا الإبل، ها؟ احب البل، عشان ام الابل وبشتري ابل. خلاص حبيبي، خلاص خلاص. خسر الحين. ايوه خسر. لأنه قال الحقيقة. ايوه. قال الحقيقة. لازم ما تقول الحقيقة. لازم ما تقول الحقيقة. ها سري انا سر حق. قمص، اي هل تحب زوجتك ام رزان؟ يا اخي والله ما انسى لك هذا الموقف الطيب هذا، راح انا احسبه عندك وتاكد اني راح خليه اخليه. يجاوب. لا خليه يجاوب. جاوب. تحب زوجتك؟ اخلص عاد تحب عشان ها اصبر اصبر. ايوه احبها سر انت. وانقلع كمان، يلا انقلع انقلع بس، انقلع بس. الرابع الاكبر. انا اساله سؤال. لا لا ما تسالني، خلاص انا فايز. خلاص ما بقى الا هو. والله ما انساهلك، والله انك كفو. ابشر بيا والله رفيق. والله يا عيال صفقة، يا عيال تكفون. ما يبقى الا الصامل والكفو. نبع عينك. عشان اوريكم هي ما هي بالحجم. إي نعم. هنا الصمله. ذمتي ما في صمله، انت ابليس. عطى سؤال بعد. اعطيه سؤال، اعطيه سؤال. عطى سؤال. اعطيك سؤال، ما تخسرني. اعطيك سؤال يا رفيقي، اجيك على الوتر حساس شوي. ليه؟ انا اساله عادي تكفى. اساله. عادي انا اساله؟ ايه. والله والله. هل انت رجل؟ هل انت رجل؟ جاوب. ان جاوبت صح. صح راحت. هل انت رجل؟ رجل من ورا خشمك نطق فيه وفلوس. يا رجال. تعال ام القهر يا شيخ، شو ليش كذا يا اخي؟ هو اللي خربها والله. والله خربتها يا اخي. انت تجيني على وتر حساس ليه؟ ليه؟ هي اللعبة وشوف الصمله فين. خلاص الحين من اللي فايز؟ ما حد فايز، يعطيكم العافية. خلاص خلاص. لازم احد يفوز. لا لا ما في. قسمها بيننا طيب. خلاص كيف اقسمها بينكم؟ من 1000 من 1000. لا لا من لا 1000 من 1000. والله ما حد، والله ما حد يطبها، والله ما حد يطبها. خلاص حلف. ما حد يطبها. لا ما. قسم على الدراهم، عطنا الدراهم، طلع جيب فلوس، طلع فلوس، فين فلوس؟ جيب فلوس، جيب. دائما موجود يا عمده. حبيبي ابو داوود. نطمن بس، عديت كذا لمحتك قلت الحمد لله العمدة موجود، الحارم بعد الله بامان. حبيبي ابو داوود. ايش بك؟ عمده. عمده يعني صوتك خشن يعني؟ لازم ابو داوود. اي شديد؟ الله يحييك ابو داوود. اثبت لي انك عمده. سوي شيء خليني احس انك عمده. يا حيوان يا حيوان. ما شاء الله هو يعرف نفسه. ما في غيره يسمع كلامي. بس انا هو. جيب لي واحد ثاني واثبت لي اكثر. يا ممكن تيجي شوية؟ هذا لانه مرة قوي متعافي. والله متعافي. ممكن دقيقة؟ بكر تعال. بكر قلت له جاء. بكر قلت له اثبت لي انك عمده، قال دقيقة، قال يا حيوان ونداك. عاد انت تفهمها. انا عمده، انا بستاذن يا عمده. اسامة يا اسامة. عمده اسامة نشوفك على خير عمده. اسامة دائما تجي وتخرب ام العمدة حقي يا حيوان. لا تجي يا اسامة. نشوفك على خير يا عمده. امورك بخير يا عمده. اصمل يا عمده. ادري والله. نشوفك على خير يا عمده. انت القوي يا عمده. نشوفك على خير يا عمده. السلام عليكم يا عمده.